مضروبه، كلشي ما فيها ما يتشاف، راسها عامر بالغيس بحال الحالة ديال ورتاله ما تبغاش العدو. كانت عامرة كلها ماء. كلها مسكينه مكرفصه بالماء، بحالتها بحال لابسه حوايجها كلهم بحال شاده مرمده في الغيس. لمن تحمل المسؤولية؟ نحمل المسؤوليه، ما غاش غنحمل المسؤوليه، لما غنتحمل المسؤوليه؟ المسؤولية الناس اللي مسيرين الفريق هما اللي خاصهم ينظموا شغلهم. اش غادي نحمل المسؤولية ديالاش؟ نعم. اخر كلمة قالت؟ ما تخرج، ما انا بنتي ما شفتهاش، انا كنت مسافر وما شفتهاش، هي حتى هي كانت مسافره. يلاه جات من مصر مسكينه. لا جات مسكينه ومشات مشات تما، هي من زمان، من عندها 9 سنين وهي كتمشي. يعني ابتلاء من عند الله سبحانه. حنا كمسلمين كنامنوا بالقضاء والقدر، الله يرحمها والله يغفر لها في هذا النهار، يعني اكيد يعني المسلمين. ربي امين يا ربي، الله يرحمها ويغفرها، الله يغفرها ويرحمها، ونتمنى والله الناس يديروا حل، يديروا الاجراءات ديالهم ويشوفوا تما هذاك الانسان. حنا البنت ماشي حنا غادي يعني بغيتو نتجروا فيها، بغينا التحقيق ديالها، تحقيق كل شيء المغاربه، ماشي غير ليها هي. كيفاش شفتوها؟ احنا ماشي ما عاد كيفاش مريضه في الضيقه، بنت صحيحه وبنت يعني بنت ماشي ديال بنت موظفة بطوموبيلتها، خدامه بفلوسها، مريضه ما مريضه والو، صحيحه البنت، راه تبارك الله راه قوة جسمانيه، ماشي بنت ديال وحده ضعيفة ولا. شحال العمر ديالها؟ 29 عام، 29 عام، شابه. اش تطلب دابا؟ ما نطلب، اش غادي نطلب ولدي؟ اش غادي نطلب؟ لا عطا الله السوق، راه مكتاب لها تموت. نتمنى والله أكيد كاين المسؤولين كاميرات اه كاميرا المراقبة كاينين. المسؤولية دابا لما تامن المسؤوليه، تامن المسؤولية التامين ديال الناس. خاص هذاك الرئيس ديال الرجاء خاصو يدير لهذوك الشباب اللي ما خدامينش، يدير لهم حل. داك اسمو دابا السبب ديال بنتي، الناس اللي ما عندهمش باش يدخلوا هما اللي ملي تحل لهم الباب هجموا، قتلوا اللي خالصوا واللي وذوك اللي تا هو خصو يدخل، من حقه خصو يدخل. هادشي اللي هي كاين. مخلصة الورقة ديالها. هي مخلصة الورقة ديالها، هي مخلصة الورقه، هي بنت مالها بنت غادي تمشي بلا ورقه؟ راه مخلصه، ولكن داكشي ديال التامين، هذوك الدراري اللي مساكن اللي ما خدامينش وباتهم ما خدامينش وعندهم حب في الفريق، خاصهم تا هما يكون لهم.